وسهلا فيكم. معكم فرح الحميدي، واليوم فيديونا خاص جدا وعزيز على قلبي. الفيديو عن حديقتي. صدق ان حديقتي وايد صغيرة، تقريبا مقاسها 6x4، تقريبا 20 متر ما تزيد، لكن وايد ملمومة وكل احد يجيها يحس انها غير وحلوة ومريحة. بعرفكم على أهم العناصر إذا حطيتوها في حدائقكم راح تحسون كأن أنتم قاعدين بالصالة، وهذا أهم شيء قاعد أحاول أسويه أنا بحديقتي وبأي حديقة أشتغل عليها. أهم شيء عندي لما أصمم حدائق إن تكون وايد ملمومة ودافية كأنها صالة. أغلب الحدائق نروح لها نلاقي القعدات مثلا بلت إن كونكريت مبني، الكشايات عليها، الأثاث موزع وبعيد، الأرض ممكن يكون حشيش أو ثيل وممكن يكون سيراميك أو حجر، مو مشكلة، لكن في أشياء مهمة نسويها راح تشوفون فرق كبير بالقعدة. أنا شخصيا دائما أحب إن يكون في قنفة كبيرة وقعدتين 3 أو 4 قدامهم يكون سهل إنكم تحركونهم. مثل ما تشوفون عندي بفات متعددة، عندي مخاد كبيرة ممكن تنحط على الأرض، هاي تعطيني المقدرة إني أزيد القعدات من غير ما تكون القعدة كبيرة. إذا مثلا بنفترض أنا ودي أقعد هني 10 أشخاص، هي نفس الحديقة ممكن قعد عليها 4 وممكن قعد عليها 10، لكن من غير ما نكبرها وايد. عندي بفين، عندي كوشايات زيادة، عندي طاولات جانبية ممكن تتحول وتصير قعدات الشخص يقعد عليها مثل الستول أو البنش. الطاولات اللي بالنص حلو الطاولة ما تكون واحدة قطعة كبيرة، تكون عندنا قطعة كبيرة، لأن ندري بالحدائق ووقت الجو حلو والعزايم محتاجين طاولة تكون نوعا ما مسطحة ووسيعة، نحط عليها الكيك، نحط عليها الشاي، نحط عليها الأكل. وحلو إن عندي طاولات ثانية موزعة تخدم اللي قاعد، لأن الحديقة أكيد الأثاث شوي راح يكون بعيد، فطاولتي راح تكون بعيدة، راح تضايق اللي قاعد، كل شوي راح يضطر يشندس يدني ويحط استكانة الشاي كانت أو الصحن. فنتأكد إن كل واحد قاعد بالحديقة عنده طاولة تخدمه. اللي قاعد هني عنده هذه الطاولات، عندي طاولتين ورا بعض ممكن أحركهم، اللي قاعد على الجنب عنده الطاولة الدائرية. مثل ما تشوفون الطاولات مو كلها من نفس الطقم، أنا ماكو شيء عندي في بيتي من نفس الطقم، أحب أشكل وأخلط ونقي قطع مختلفة من محلات مختلفة، فتلاقون شيء كونكريت، شيء خشب، شيء مدور، شيء مربع، ماكو مشكلة طالما إنها مريحة للعين. شيء ثاني كثير من الناس تستغربه لكن بلشت أشوف وايد ناس يحطونه هو السجادة. السجادة أولاً إذا كان بيتكم أو حديقتكم ثيل فالسجادة تساعد على اللي قاعد يمشي ويتحرك، وإذا كانت حديقتكم أو القعدة اللي الخارجية مالتكم على بورسلان أو حجر فالسجادة تدفي المنطقة. السجادة بعد تجمع المكان، دائما أنا أحب السجادة تكون نوعا ما تارسة المنطقة اللي بالنص، والأفضل أنا مو حطتها الحين لأن هي قطعتين ممكن نحطهم مع بعض في الكيس مالنا، الوضع مالنا هذه السجادة يوم شريتها ماكو سجادة أكبر، فممكن نحط سجادتين يم بعض فتعطينا قطعة أكبر تلم القعدات مع بعض، تلم الكراسي وتعطينا دفء. وشغلة ثانية هي الأباجورات. وايد مرات ندش حدايق نلاقي حاطين فلاش لايت أو سبوت لايت وايد قوي موجه على القعدة ومزعج، يحسسنا كأن احنا قاعدين في مسرح أو قاعدين في ملعب. حلو إن حتى في قعداتنا نحط أباجورات، هذه الأباجورات مع الكوشايات مع السجادة تنشال وقت ما احنا مخلصين من القعدة أو في أيام اللي ما نقعد فيها. فهذا شيء يبين لنا حتى في حدائقنا لازم يكون في مخازن صغيرة نقدر نخزن هذه الأشياء، سهل الوصول لها، ما نحطها مثلا بالسطح أو في مخزن بعيد لأن راح يصير وايد مزعج، ما راح نقدر نروح ونرجع ونحطها. فأنا كل يوم بعد ما تخلص قعدتي بالليل في هذه الحديقة نشيل الأباجورة، نشيل المخاد ونشيل السجادة، لأن السجادة أكيد تأثر على الحشيش بالمدى الطويل، إنه يبلش الحشيش ما يوصل له شمس وتموت. آخر شيء حلو إنه جانب من جوانب هذه القعدة يكون في نباتات عالية. إذا إحنا ما كانت في مقدرتنا إنه يكون عندي شجر مزروع بالأرض، لأن وايد مرات نشوف قعدات تكون بنص حوش ماكو زراعة، نحطهم في بوتات، نحطهم في فخاريات كبار وموزعين بارتفاعات مختلفة. في فيديو ثاني أنا تكلمت فيه عن الحدائق على قناتي باليوتيوب ضمن الموسم الأول من برنامج تصاميم، وقلت وحددت الحديقة اللي أنا راح أقعد فيها حلوة، النباتات تكون في مستويات مختلفة، يكون عندي شيء عالي وشيء واطي، وأهم شيء
ان قعدتي ما تسكر على منظر. يعني انا عندي جزاز هني وجزاز هني، القعده اللي من المنطقة الجزاز الجانبي مو مسكرتها أنا لا بنباتات ولا بظهر عالي، عشان وأنا قاعدة داخل البيت عندي مطل حلو ومدى وسيع للنظر. أما الجانب الخلفي وراي فهو فقط ممر، ما نقعد بالممر ونتطمش على الحديقة. فالحديقة نختار العناصر اللي نبيها، قطعة واحدة كبيرة مع قطع كراسي صغيرة سهل إن نحركها، سهل إن نتحكم فيها وتعطينا خفة للمساحة. إن يكون عندنا طاولة كبيرة وطاولات صغيرة نحركها، يكون عندنا أباجورة ويكون عندنا سجادة. وآخر شيء المخاد، أنا وايد أحب إنه يكون عندي تشكيلة مختلفة من المخاد، من كل طقم 3-4 قطع، عشان على حسب مزاجي يوم أحط مخاد حمراء، يوم أحط مخاد زرقاء خضراء، فهذا يحدد لنا ويبين لنا إن القعدة الرئيسية لازم تكون ألوانها محايدة، أبيض بيج رمادي فاتح، عشان يمشي على أي مود نبيه وأي مخاد نبيها بأي وقت كان بالشتاء أو بالصيف.